احنا عارفين انك وطني، واثقين في امانتك، متاكدين انك بتضحي علشان البلد، وعارفين كويس قوي الخطر اللي انت بتتعرض له، مقدرين قد ايه القلق اللي انت عايش فيه، والا ما كنتش هبقى موجود معاك دلوقتي. لا لا يا سيدنا نديم، لا. على العموم انا قلت لك اللي فيها، قرار بعد كده قرارك وانت حر فيه تماما. انا لسه هرجع اسرائيل تاني؟ لسه هقول لهم انه مشوا سامحون هو اللي بالعكس، انت بعد كده مش هتجيب سيره سامحون نهائي. ازاي يعني؟ زي الناس. انت ما عندكش فكره حالتي هتبقى ايه لو ظهر مشوا سامحون ولا ماجي ولا حتى ايفيت في اي يوم من الايام وقالوا اني ما كنتش باخد منهم فلوس؟ ما تخافش من النقطه دي، لا سامحون ولا بناته هيظهروا. تضمن منين؟ لان سامحون تعيش انت. دكتور مصري عنده 26 سنه انما عبقري، حط لك شفره ما تتحلش ولا بالطبل البلدي. سيادتك عارف ايه اللي جرالي بعد ما قبضوا على الجاسوس بتاعنا؟ مين قال لك ان كان في جاسوس؟ امال يعني هم كانوا بيألفوا؟ علشان لو في حد بيشتغل لحساب مصري ومترعب زي ما سيادتك اكيد اترعبت وصدقتهم. سيد نديم، ما يعني لو كانوا مشكلنا حد ما كناش هنعرف. يعني هم كل الكلام اللي كانوا بيقولوه ده كانوا مش معنى كلامي انهم ما قبضوش على حد. يعني ايه؟ من حوالي 6-7 اشهر تقريبا مسكوا واحد من رجالتنا، بس ما اعلنوش عنه لحد دلوقتي. ليه؟ لانهم بيشغلوه لحسابهم وفاكرين ان احنا ما نعرفش. الله، امال انتوا عرفتوا ازاي؟ لما خلوه يكلمنا في التليفون قال مع السلامة، فاكر؟ اي مصري بيتكلم في التليفون بينهي مكالمته بايه؟ هيقول ايه يعني؟ مع السلامة. عشان كده لو اجبروك انك تتصل بينا في التليفون حسب الميعاد اللي بينا وقلت في الاخر مع السلامة، هما مش هياخدوا بالهم، لكن احنا هنعرف ان في حاجة غلط ونبدأ نتصرف. امال ايه بقى اللي خلى الناس تبعد عني بعد الحكاية دي؟ لا، الحكاية دي ملهاش أي دخل في التعادم عنك. امال بعدوا ليه؟ لأن أورلو ظروف قال لهم إنك فلست. تصور سيادتك ان استر قالت لي كده برضو؟ بالمناسبة خير؟ بلاش استر. بلاش مين؟ أنت سمعتني كويس. في استر بالذات مش عاوز مناقشة يا سيد نديم. أنا أول ما ترجع وعلى طول أرفدها فورا. ده جوزها بيشتغل في ما هو ده السبب يا بني آدم. سلامتك أهم من أي علاقة عاطفية. مستحيل مستحيل. رفض. دي استر هي الوحيدة في كل إسرائيل. ولو طب أخليها لحد. أنت عارف اللي اتمسك ده اتمسك ليه؟ يا سيد نديم أنا لأنه أوح زيك ولا سمعش كلام. يعني إيه؟ يعني كان على علاقة بواحدة إسرائيلية ورغم تحذيرنا ليه إلا إنه ما سمعش الكلام، شكت في تصرف بسيط من تصرفاته وهي اللي بلغت عنه. هي اللي بلغت عنه؟ تفتكر لو استر عرفت إنك معانا هتعتقك؟
طب الناس هتقول عليا ايه هناك؟ هتقول عليك هوائي وبتاع نسوان وملكش امان، كل يوم مع واحده شكل، وهو المطلوب يا استاذ. سيد نديم، انت ما تتصورش سيادتك استر عملت ايه عشاني. دي ضحت بحاجات كتير عشان تفضل جنبي. انت هتقولي على كل حاجه. بالمناسبه احنا حجزنا لك تذكره لباريس، مش المفروض انك تقعد في جنوة اكتر من كده. بكره الصبح تسيب اللوكاندا على انك مسافر وتطلب منهم تاكسي عشان يوديك المطار. ايه ده بقى؟ التاكسي اللي هياخدك من اللوكاندا هيجيبك بشنطتك على هنا. طب فهمني. باسبورك الاسرائيلي هيتختم بتاريخ بكره بختم المغادره من ايطاليا وختم الوصول لفرنسا. يا سيد نديم انا وفي اوضه محجوزه لك في لوكاندا في باريس باسمك من بكره في شارع بوليفارد جريفيل، وهنديك اسمها قبل ما تسافر. انا مش فاهم حاجه. ولما هتيجي على هنا بكره هتفضل في الشقه، مش هتسيبها ولا ثانيه لحد ما نخلص شغلنا. يعني ايه ده بقى؟ ولما نخلص شغلنا هتدخل فرنسا عن طريق الريفيرا باسم تاني وباسبور تاني وجنسيه تانيه. هو انا لعبه؟ انا لعبه؟ مش هفهم انا ايه اللي بيحصل ده. ما هو حضرتك من ساعه ما وصلت ايطاليا ما طلبتش استر ولا مره. ما هي طلبتني ما طلبتهاش انت ليه؟ طلبتها في المكتب كانت نازله. ما طلبتهاش تاني يوم ليه؟ ما طلبتهاش من روما زي ما كنت متعود دايما ليه؟ يا سيد نديم علشان كنت مقرر انك هترجع مصر. سيادتك قلتها بنفسك. هو انت كنت قررت فعلا انك ترجع مصر يا رأفت؟ وحتى لو كنت مقرر انك ترجع مصر، فيها ايه لو كنت امنت نفسك؟ حد عارف الظروف؟ سيد نديم احنا وقفنا فين امبارح؟ دي قهوه بقى. خلصتوا؟ لحد ما وصل جنوة. اخذ قرار؟ انا عايز اراجع معاك برنامج التدريب قبل ما انام يا عزيز. انا جاهز، بس انت خد دش عشان تفوق. اتصلت بمكي والباسبور جاهز وتذكرة الطيارة. وتذكرة الطيارة. مالك يا عزيز؟ مش خسارة، مش خسارة الخبرة دي كلها. ما هو ده اللي مجنني. انت لازم تحدد موقفك بوضوح وباقتناع. اذا كنت متصور يا رأفت ان الحوار اللي دار بينا والكلام اللي انا قلته لك كان هدفي منه انك ترجع اسرائيل، تبقى غلطان. انا بس حبيت اخليك في الصورة تمام علشان لما تاخد قرارك. حبيت اوضح لك الحقائق بغض النظر عن اي حاجة تانية. انا من ساعة ما قابلتك وانا مش عارف انام. انك لسه مرستش على بر. ولو قلت لك اني عاوز ارجع مصر؟ الباسبور جاهز وتذكرة الطيارة. جواز سفر مصري؟ رأفت علي سليمان الهجان، المهنة مدير شركة إيزيس للسياحة. مدير شركة؟ امال يعني هترجع مصر علشان تقعد من غير شغل؟ لازم تستغل خبرتك في عمل ناجح، وهتلاقي مرتبك من يوم ما سافرت في حسابك الجاري في بنك مصر، وفي شقة محترمة في وسط البلد، وعقد الإيجار باسمك، العفش كله جديد، وهتلاقي قدام باب البيت عربية نصر 1300 من أول دفعة من إنتاج المصنع المصري الجديد. يا ما حلمت بالجواز ده، يا ما سنين حلمت بيه. ما هو اللي معذبني اني كل ما اقول ارجع احس ان البلد هتخسر بجوعي. مفيش شك. الخبرة اللي اكتسبتها والمركز اللي وصلت له والمكانة اللي بتخليني اتحرك بسهولة ويسر، كل ده هيضيع. وإذا قلت بعته واحد غيري اقول حلني بقى، حلني بقى على ما يتدرب ونزرعه ونبعته، حلني.
القرار لازم يكون قرارك انت لوحدك، ومهما كانت انفعالاتك دلوقتي ادي لنفسك فرصة انك تفكر على مهلك ومن غير انفعال. طب مش لما اعرف الاول ايه الحاجات اللي هتعلمها لي وتدربني عليها؟ طيب بس انا محتاج فنجان قهوة الاول. لا، إذا كنت عايز تعرف معلومة عن موضوع معين ده لازم سؤالك يكون بعيد تماما عن الموضوع ده، بحيث ان الشخص اللي بتسأله يقول لك المعلومة من نفسه، وده علم اسمه علم الإثارة. وده علم فعلا؟ اه طبعا، بس عاوز تدريب. ايه بتضحك ليه؟ اصل انا كنت بعمل ده من غير ما كنت اعرف ان ده علم فعلا يعني. Grazie. Grazie. دلوقتي بقى تقدر تكتب بين السطور اللي كتبتها بالحبر السري اي جواب عادي. ولما تبعتوا لي جواب اظهره بالمظهر اللي في الازازه دي. ولو اننا مش هنبعت لك الا في حالات نادره جدا. ليه؟ دلوقتي انت لو بعت جواب بالحبر السري وانكشف، الموساد هتقدر توصل لك؟ يتهيألي الحكايه دي هتبقى صعبه شويه. ليه؟ يعني هيعرفوا منين مين اللي بعت الجواب ده؟ ولو احنا بعتنا لك جواب وانكشف؟ اوه اتمسك على طول ان جواب جاي لي طبعا. دلوقتي بقى بص معايا كويس. بس انا بالشكل ده بقى اتظلمت فعلا. انت ايه؟ ما بتزهقش من الاحتكاك والتمرد؟ انتوا ليه ما علمتونيش ده من الاول بس؟ علشان تتفرغ لبناء الشركه. خليتوني اشتغل واجيب شغل خايب ليه؟ علشان ما تنساش انت مين، ما تنساش مهمتك الاساسيه. هو انت عندك رد لكل سؤال؟ لان كل حاجه موضوعها بخطه. بس بالشكل ده بقى الوضع هيبقى مختلف فعلا. في حاجه دلوقتي لازم تعرفها. اتفضل. بعد الحاجات اللي اتعلمتها دي بقيت مدرب تدريب على اعلى مستوى وصل له العلم ده في العالم كله. اكيد. لو خدت قرارك بانك ترجع اسرائيل، مش هترجع ديفيد شارلي سمحون بتاع السياحه وبس. امر طبيعي.
الضوء ده كله بقى تقدر تفكر بهدوء وتاخد قرارك وانت مستريح. قلت ايه يا رافت؟ مش هاين عليا ما ارجعش يا سيد نديم. مش هاين عليا مصر. يعني ايه؟ انا هرجع اسرائيل. واثق من قرارك؟ واثق من قراري. ديفيد. ايه حكايه ديفيد دي بقى؟ مقتنع؟ مقتنع يا فندم. تخلي بالك من نفسك. ما تخافش عليا. خليك حريص يا رأفت، البلد محتاجالك قوي دلوقتي. وانا رقبتي سداده. طب دلوقتي بقى عايزين نراجع شوية أسامي مع بعض. تحت امرك. عندك إيزاك بن عميتاي وروبير حصرون ودان رابينوفيتش وسيرينا أهروني، بخور شطريط، أورل ظروف، يوسي شحال. ده غير مجموعة العلماء اللي بيسهروا كل يوم سبت عند سيرينا أهروني. دول توطد علاقتك بيهم وبس. يعني ممكن أعزمهم مثلا؟ مش في بيتك في محل عام؟ ولا دي كمان. أها. الناس اللي زي دول غالبا بيشتغلوا في مشروعات سرية. ده حقيقي. علشان كده المخابرات الإسرائيلية لازم تطمن لهم وتطمن عليهم في نفس الوقت. انت قلت لي انهم حالتهم الاقتصادية مش ولا بد. أوه بيشتكوا منها قوي. لكن مهما كان الأمر برضو بيحتاجوا كل سنة رحلة هنا، فسحة هنا، أجازة هناك. أنا اللي كنت فاكر نفسي عبقري. مادام بتشوفهم عند سيرينا يبقى كفاية ان تبقى علاقتك بيهم في الحدود دي. لكن مفيش مانع تعمل لهم رحلات مخفضة لقبرص مثلا. يعني فيها حاجة لو عزمتهم كلهم مثلا؟ لو عزمتهم هتبقى رأفت الهجان مش ديفيد شارل سمحون. انت عارف بالظبط هتعمل ايه في رحلتك لفرنسا؟ عارف يا فندم. ادي لنفسك الفرصة كاملة يا رأفت، ما تخطيش اي خطوة الا اذا كنت متأكد منها، ولا تفتحش اي اسم من الاسامي اللي اتفقنا عليها الا لما ندي لك الضوء الاخضر. احنا مش مستغنيين عنك يا سيد. اطمن. تمام. واستر بولونسكي. واستر برونسكي. طيب دلوقتي بقى تعال اقعد هنا. نعم. قلت لك اقعد هنا. اكتب جواب لشريف. ايه؟ مش عاوز تكتب لها جواب؟ اصل انا كتبت الجواب فعلا، وكنت بستأذن سيادتك في ان يعني ممكن. الظرف مفتوح. اوكي. العنوان مكتوب على الظرف. طمن، جواب هيوصل لها باذن الله. المبلغ كمان مكتوب. ما انا قلت لك حسابك في البنك كبير. سيادتك مش عايز حاجة تانية؟ اوعى تنسى حبر السر والمظلم. هي دي حاجة تتنسي؟ تسافر بكره؟ ان شاء الله. يومين كفايه في باريس يا رافت. 48 ساعة ان شاء الله اكون في تل ابيب.
في امان الله يا رب. اهلا قلب الاسد. اهلا يا فندم. اهلا يا عزيز. اهلا يا فندم. الحمد لله على السلامه. الله يسلمك يا فندم. الله، انتوا مش لسه واصلين امبارح؟ تمام. طيب مش كنت على الاقل تاخدوا لكم يوم راحه؟ ما اعتقدش ان الظروف تسمح باليوم ده يا فندم. ايه ده التقرير؟ انا كنت حريص ان انا ما انامش لما اخلصه. عزيز قدامه مهمه مش سهله يا سيد شريف. على الله تكون رحله موفقه. انا متفائل. وانت عزيز؟ انا متحمس يا فندم. وايه اخبار 313؟ يا المناقشه معاه كانت محتاجه لصبر شويه، بس وطنيته رجحت الكفه في النهايه. قد ايه انا مشتاق اقرا التقرير ده. 313 يستحق يا فندم. على الله حماسك يجيب نتائج طيبه يا عزيز. ايا كان الامر يا فندم فالبركه في السيد نديم. لاحظ يا عزيز ان العمليه عمليتك. احب اقول لسيادتك يا فندم اذا قدر للعمليه دي انها تحقق النتائج المرجوه منها فهيكون الفضل في ده بعد ربنا طبعا والسيد محسن ممتاز للجهد العظيم اللي بذله السيد نديم هاشم. انتوا طبعا عارفين ان باريهودا كان بيسال على ديفيد الاسبوع اللي فات في روما وبالحاح. معقول ده؟ هي دي الحقيقة. يعني اورلو كان بيألف كل اللي قاله؟ لا، إنما كان بيحاول يصطاد لأدون سمحون أي أخطاء ملهاش أي معنى، غير إنه كان عايز يتخلص منه وإنت ساعدته على كده. يعني ديفيد سمحون كان فعلا في روما؟ فعلا كان في روما، بس ما كانش بيشتغل مع الفرع الرئيسي الأدرياتيكا، علشان كده ما اتصلش بيهم. امال شغله كان مع مين؟ كان مع فرع أدرياتيكا في جنوة، والبلقية اللي جت ماجيتورز جت من جنوة. وهل معقول ان الفرع الرئيسي ما يبقاش عنده خبر؟ مين قال كده؟ اذا ليه انكروا ان ليه شغل عندهم؟ بداية هما ما أنكروش أي حاجة. كان المفروض انهم يقولوا لاورلو ان ديفيد سامحون له شغل في جنوة. بصفة إيه؟ اورلو قال لهم ان هو شريك وهم كانوا عارفين. هم عارفين إن الشركة اللي بينهم انتهت يا يوسف. أنت متخيل شركة كبيرة زي دي بتلعب؟ المفروض ما يقولوش حاجة لأورلو حفاظا على أسرار المتعاملين معاهم. لكن مش غريبة ان جيفيري جادوسكي ما كانش عندها خبر بان الاتفاق كان مع فرع الادرياتيكا في جنوة؟ جبت المعلومة دي منين؟ لانها ما قالتش لاورلو. أي سكرتيرة محترمة لازم تحافظ على أسرار شغلها. على كل حال ديفيد سامحون خلص شغله في جنوة من 4 أيام وطار على باريس، ونزل في لوكاندا في شارع بوليفارد جريفيل. معنى كده ان يبدو ان في علاقة عاطفية بينه وبين بنت اسمها مارسيل مورياك، بتشتغل في شركة سياحية اسمها عشان كده ما اتصلش باستر طول المدة دي. يوم ما وصل حط شنطه في اللوكاندا واختفى هو ومدموزيل مورياك اللي خدت اجازة من شغلها، ومن المرجح انهم راحوا الريف الفرنسي لان اهلها في الريف الجنوبي. مسكينة استر. دي مش اول مرة نعمل شغل حوالين ديفيد سامحون. عموما ده شيء يسعدنا. اظن كفاية لحد كده. احنا مش على استعداد ان احنا نلوث سمعة مواطنين اسرائيليين شرفاء لاغراض شخصية، او نخش في معركة مع بتوع مع سيرينا مش كده؟ حوارك معاها المرة دي ما كانش موفق يا يوسف. سيرينا بقى عندها حساسية من ناحيتنا. في الوقت اللي احنا كنا بنعمل فيه تحريات عن ديفيد سامحون في روما هي كانت بتقوم بنفس المهمة في تل أبيب. ما انت عارف سيرينا. المعلومات اللي جبناها في كذا يوم وكلفت الدولة مبالغ طائلة جابتها سيرينا في دعوة عشاء مع استر. يعني استر هي اللي استر عملت اللي عليها يا يوسف، واحنا نبهناك كذا مرة انك تكون حذر وانت بتاخد المعلومات من اورلو. على كل حال انا مش عايز ديفيد سامحون يصلوا اي خبر عن الموضوع ده، والا هتتحمل النتائج لوحدك. معنى كده ان 313 هيرجع اسرائيل وهو متأمن تماما. وجود مصطفى عبد العظيم في روما في الوقت ده كان عامل حاسم للغايه. لكن ايه اللي خلاهم فجأة يحاولوا يعرفوا ديفيد كان فين وتعاقد مع مين؟ انت اللي تقول لنا يا عزيز. قرار ديفيد بعدم العودة الى اسرائيل خلاه ما يتصلش بالمكتب زي ما كان متعود، وده طبعا اثار شكوك بعض الناس.
انت فعلا قدامك مهمة صعبة. اصعب خطوه فيها يا فندم واكترها حساسيه هتبقى هنا في مصر. جواب شريفه؟ ايوه، جواب شريفه يا سيد نديم. انتوا جبتوا جواب معاك ولشريفة؟ كانت مساله في غايه الاهميه. علشانه؟ انا لما طلبت منه يكتب لها الجواب لقيته كان كاتبه فعلا. وناوي تعمل ايه؟ انا مبدئيا لسه ما حطيتش خطه محدده، لكن العناصر تبدو مركبه جدا. مركبة ازاي؟ ازاي هوصل لها الجواب ده؟ ايه المشكلة في كده؟ بدايه مش ممكن الجواب يكون اتبعت من اوروبا. ليه؟ لان رأفت كاتب في الجواب انه باعت 200 جنيه هديه منه لطارق ابن اخته. واذا افترضنا ان الجواب ممكن يعدي من البريد في الخارج بالمبلغ ده، مش ممكن هيعدي من البريد في مصر. ده صحيح. واذا بعتنا الجواب من مصر هيبقى ده معناه ان رأفت كان موجود هنا وما ظهرش شريفه، وده هيعقد الامور اكتر. ده بالاضافه لان مساله الفلوس برضه هتبقى صعبه، خصوصا ان المبلغ كبير مش صغير. معنى كده مفيش قدامك غير انك تسلم الجواب يدا بيد. ولو سلمت الجواب بواسطه رسول، بالتاكيد شريفه لازم هتسال عن رأفت، هو فين واخباره ايه. ومش لازم اي حد مهما كانت صفته انه يعرف اي حاجه عن الموضوع او الاسم، لا من بعيد او من قريب. ده حقيقي. واذا تخطينا كل ده يا فندم وسلمنا لها الجواب، منين اضمن ان شريفه مش هتتصرف تصرف يضر العمليه كلها؟ تصرف زي ايه؟ زي انها مثلا ما تصدقش الحكايه اللي هتتقال لها وتفتكر ان رأفت موجود في مصر وتنشر اعلان في الجرايد تطلب منه العوده. ايه اللي ممكن يحصل لو شريفه نشرت صوره لرأفت مع الاعلان ده؟ بتبقى كارثه. وناوي تعمل ايه يا عزيز؟ هو ده السؤال اللي لسه ما لقيتلوش اجابه لحد دلوقتي. جفارك جادوسكي، جفارك جادوسكي. في ايه نينو؟ بركية جفارك بركية. من ادم سمحون؟ من ادم سمحون. أصل مساء الاثنين. النهارده نينو الليله هيوصل. مالك نينو؟ سعيد يا جفارك. انت مش سعيد؟ جدا جدا. انت بتحب ادم سمحون نينو؟ جدا خالص قوي. حقيقي نينو؟ حقيقي جفارك، وانت عارفة ده. طب ولما انت بتحبه قوي كده ليه في حاجة جفارك؟ ولا حاجه نينو ولا حاجه. احنا عندنا شغل كتير، في حاجات كتير لازم نعملها. انت هتروح لجبرة عمران تقول لها تيجي تنظف المكتب النهارده بعد الظهر، وفهمها ان احنا مش هنكون موجودين، وان ادم سمحون هيكون موجود في المكتب بكره الصبح. اوكي جفارك. استنى. الورد، الزهور، هتروح لسوزي فلاورز قول لهم عاوزين ورد في كل مكان، هنا في المدخل وجوه في المكتب. انت عارف الزهور اللي بيحبها ادم سمحون. وهم كمان عارفين. استنى، وانت راجع عدي على مطعم. لا ما ترجعش المكتب، انا اصلي مش هكون موجوده، انا لازم اروح للكوافير. انا هبقى ادي اوردر العشاء بالتليفون. روح انت نينو. اوكي جفارك. اسمع جفارك. تعدي على مكتب البريد، اذا كان في جوابات. اوه ده انا مش هكون موجوده. هي جفارة عمران معاها مفتاح المكتب؟ ايوه جفارك معاها المفتاح، انت عارفه ده. ايه كمان هطلب منك حاجه نينو، ممكن؟ اطلبي جفارك اطلبي. بعد ما تخلص شغلك روح انت وابقى اديني تليفون الساعه. انتظر نينو. يا طياره باريس بتوصل الساعه كام؟ الساعه كام؟ 2 تديني تليفون الساعه 5، واذا كنت عايزه حاجه هبقى اطلبها منك. اوكي جفارك. 5 نينو، مش بعد كده لاني هنزل المطار. 5 بالظبط جفارك. نينو اليونيفورم بقى لازم يبقى. انا مجهزه عشان ادم سمحون بيحب يشوفني انيق، هو اللي قال كده. اوكي نينو، روح انت.
إسرائيلي أولا، لكن جاي من مجتمع شرقي. لاحظي إنك متجوزة. الو. بخير طفل انتبال. ازاي الماما نينو؟ قالوا مسامحون هيوصل الليله. عمك مش هنا نينو، يبقى سلمني على الماما. بتقول ايه؟ نينو نينو. الو يا ابن بتشولح. سامحون هيوصل الليله؟ مش تقول من الاول؟ اورلو اورلو اورلو، يا ترى انت في اي داهيه اورلو؟ ماجي تورز. بوكر توف استر. سيرينا، كنت لسه بفكر اكلمك. لازم في اخبار كويسه. ديفيد هيوصل الليله على طياره باريس. وناويه تعملي ايه؟ سيرينا، يضايقك اذا طلبت اني اشرب معاكي قهوه؟ امتى؟ دلوقتي. انا ممكن. سيرينا، انا محتاجه لك قوي. تعالي استر، انا في انتظارك. ميرسي قوي سيرينا، ميرسي بوكو. بوكر توف. مش معقول. ليه؟ مفاجأة حقيقية. للدرجة دي؟ أنا كنت متصورة إنك مسافرة. من غير ما تسألي؟ ما تقعدي. واقفة ليه؟ لأن ما حدش قال لي اقعدي. مونيكا، أنا مش عايزة أتخانق معاكي النهاردة. واشمعنى النهاردة؟ كنت هطلبك في التليفون بالليل. ليه؟ هو لازم يبقى في حاجة علشان أطلبك؟ انتظرت إنك تكلميني طول الأيام اللي فاتت. ما حبيتش أزعجك. تزعجيني؟ حسيت إني آخر مرة شفتك فيها ضايقتك. أنا اتضايقت عشانك مش منك. تشربي قهوة؟ عربية المطار في انتظاري تحت. مسافرة ولا جاية من السفر؟ مشوار صغير لأتينا وراجع بكرة. ديفيد هيوصل النهاردة. وعرفتي منين؟ بصي في المراية وانت تعرفي. هو اتصل بيكي من بره؟ مسكين، كان مشغول في كل دقيقة. ما هو كل مرة كان... مونيكا، من فضلك. أنا ماشية. اقعدي، ما تبقيش عصبية زيي. انتي بتبصيلي كده ليه؟ قلقانة عليكي يا استر. أنا كويسة. متهيألك. طب عاوزاني أعمل إيه؟ عاوزاكي تفهمي. أفهم إيه مونيكا؟ ليه ديفيد ما اتصلش بيكي من الخارج المرة دي؟ أكيد عنده أسباب. أو يبعتلك رسالة. انتي قابلتي ديفيد في روما؟ هو ده اللي قلقك؟ طب ليه عاوزة تبعديني عنه؟ أنا كل ما أتكلم معاكي في الموضوع ده أحس إنك عايزة تبعديني عن ديفيد بأي تمن. لأني شايفة اللي انتي مش شايفاه.